السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ اليوم غنصايب معكم واحد الكيكه، الصراحة كتجي لذيذة بزاف وغير بيضة وحده. تابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبة للمقادير، عندي بيضة، خمارة بيضة وحده حمراء، عندنا كاس نتاع الدقيق، نص كاس زيت، نص كاس حليب ونص كاس سكر. غادي نديرو بيضة، غادي نديرو السكر، نخلطو كلشي مزيان تذوب لينا السكر، وغادي نديرو الزيت، نخلطو كلشي مزيان. غادي نديرو وحده سكر فاني، نخلطو كلشي مزيان، وغادي نضيف الحليب وغادي نديرو الدقيق، نديرو شوية، ندير الخماره حمراء، المول دهناه بالزيت ورشيناه بالدقيق، نخويو، غادي ندخلوها الفران. تابعوا معايا الطبقة الثانية. بالنسبة للطبقة الثانية، عندي لتر حليب وواحد كاكاو مر، الاحسن هذا حسن من تاع العبار، عندي flan caramel، عندي دانيت كراميل، 3 المعالق la crème pâtissière، وعندي 3 المعالق سكر. نديرو الحليب، السكر حسب الذوق، نديرو واحد كاكاو مر، ونديرو واحد flan caramel، مزيان، وغادي نضيفو la crème pâtissière 3 معالق، نخلطو كلشي الى بارد. غادي نخلطو الكريمة تتعقد، نديرو دانون. هيا من بعد ما خرجناها من الفران غادي نديرو عليها الطبقة الثانية، وغادي نخويو وغادي ندخلوها الثلاجة تبرد، وغادي نتابعوا معايا الطبقة الثالثة والاخيرة. دايرة القوقو مهرمش، وعندي جوج دانات شوكولا. نضيفو الطبقة الثالثة والاخيرة، وندخلوها الثلاجة تبرد. وبالصحه والراحة.